بسم الله ما شاء الله، اذكروا الله. هذه تحية خاصة وخالصه لخونا لطفي وناس غيليزان من عند الاخوة طاهري، عمي ناصر وناس خنشله، ناصر جرمون، محمد سعيدون وناس سيدي عيسى، شاهين خويا وناس سيدي عيسى، ايوب حمودي ورضا وناس قسنطينه. ربي يبارك فيكم ان شاء الله. زيد اشرب فيك ما تفكرنا واحد. هذه تحية خالصة لخويا موسى حمادي وناس البويره. وش نقول لكم؟ مرحبا بكم عندنا. مرحبا بكم، وهذه هديه كامل خاوتنا المواله وكامل خاوتنا الشعب الجزائري كامل. صحيت، امين. هذا ربي يبارك فيكم ان شاء الله، ومرحبا بكم، وربي يعاون كل واحد خدام. السلام عليكم.